لك هلا والله، قلنا زمان ما طلينا. خلوني لكم هي المعلومة اللي أول مرة بحياتكم تسمعوها. بالحالات الحرجة وبالحالات اللي بيتعذر فيها إيجاد مجرى دم، بيطبق الدكتور نفس الآلية ولكن عبر إنه يفتح مجرى بداخل العظم. مثل ما انكم شايفين بهذا الفيديو، هو اختار إنه يفتح مجرى عبر الفخذ، بس كان ممكن يفتح مجرى عبر الذراع أو أي منطقة تانية بالجسم. هلأ لو بدك تسألني بشورة شو فائدة هي العملية، فأنا ممكن أقول لك إنه فائدة هي العملية تتلخص بإنه لو كان مريض عنده arrest، يعني توقف قلبي، نحن ممكن نعطيه سوائل عبر العظم، وهذا المجرى دائما بيكون مفتوح وفينا نستعيض عنه بطريقة كتير سهلة وقت اللي نحن ما بنلاقي المجرى الدموي. ومن أكثر الأشياء اللي بتمنع هي العملية وجود عدوى بمكان التطبيق أو احتمال وجود كسور بمنطقة التطبيق. لو عجبك هذا الفيديو.